مساء الروقان على الرايقين. انا بحب اجي اقعد في المكان ده لان المكان ده يعني على هامش الكون كده. فالواحد بيحب كده يجي هنا كل فترة يستفيض ويحكي في قصص لا تعني اي انسان غير التلاتة اللي هيتفرجوا. في مشروع كده انا كنت شغال فيه بقالي سنتين تقريبا، معرفش اتكلمت عنه قبل كده ولا، بس يعني مش هتكلم، يعني ما اظنش اتكلمت عنه بالاستفاضة دي لان دي حلقة هتكلم فيها عن الموضوع ده بس بتركيز في الموضوع ده تحديدا. يعني في بدايات ظهور اليوتيوب او دخول الانترنت مصر عموما، يعني على مطلع الالفيه كده، اليوتيوب اصلا يعني ظهر 2005، بدا ينتشر في مصر بعد كده يعني 2006 2000 بدا ينتشر بقى، وده يبقى ايه منصه الفيديوهات الاساسيه في الفتره دي بقى كانت الدنيا سداح مداح، يعني ما كانش في حاجه اسمها حقوق ملكيه وكوبي رايتس. الواحد كان وقتها في الوسط بقى بتاع الراب في مصر والرابرز، واول ما كان الراب اللي هم الجيل القديم، يعني الجيل الاول، الجيل اللي انا منهم، يعني كان اي حد بيلطش اي مزيكا من اي حته ويغني عليها عادي، وما كانش حد بيقول له انت بتعمل ايه ولا انت رايح فين، ولا كان من حق اي بروديوسر او صانع مزيكا يمنع حد انه، لان احنا كنا يعني لو واحد عايش في البرازيل وبيعمل مزيكا ونزلها على اليوتيوب، فواحد رابر في مصر لطشها وعمل عليها مزيكا، هذا الشخص مش هيعرف. وما كانش العالم لسه بقمة الانفتاحية الفظيعة دي، وما كانش لسه اليوتيوب اصلا اتحط له قوانين ونظم، وما كانش بيعامل على انه شيء رسمي. الحياة كانت سبهللة يعني. وده ادى لان في عدد، مش هقول لك عدد خرافي، ما كانش عدد الرابرز كتير وقتها، بس ما فيش حد جلى من الحوار ده الا قليلين قوي. يمكن بس واي كرو الوحيدين اعتقد وقتها اللي هم ما عملوش هذا السلوك. يعني انا كنت من، لا انا واحد زيي، لا انا عملت كتير على مزيكا كانت بتبقى، كنا بنسميه بيت فري، والحقيقه انه ممكن ما كانش يبقى فري ولا حاجه، بس احنا كنا بنقول عليه بيت فري، اللي هو مزيكا انت ايه جايبها من على اليوتيوب، يعني مش يعني ايه، مفيش بروديوسر عملها لك مخصوص ولا انت اللي عاملها. الحقيقه ان انا كان 90%، لا مش 90%، كان 99% من شغلي وقتها كانت مزيكتي انا كنت مقتنع ان انا يعني يعني ان المزيكا اللي هقول عليها دي تبقى بتاعتي انا، يعني سواء انا اللي عاملها او حد يكون عاملها لي مخصوص. فما كنتش بلجأ للموضوع ده كتير، حصل بس مش كتير، مش كتير. ما كانتش دي الفترة اللي انا كنت منكب فيها على هذا السلوك خالص يعني. واستمر الوضع كده يعني، وفي رابرز كتير قوي وقعوا في القصة دي، كتير كتير واسامي كبيرة يعني. كان مسألة كانت استسهال، لان هو كان وقتها كان رابر بيشوف ان هو شغلته الراب بس، هو مش شغلته انه يعمل مزيكا ولا يجيب حد، فهو كان بيتصرف يعني. فاحنا هنجيب مزيكا بأي طريقة وهنقول عليها تراك وهننزلها وهننجح بيها وفي ناس انتشرت بيتس ومزيكا صاحبها حرفيا ما يعرفش اللي بيتعمل من وراه، يعني ما يعرفش ان في ناس عماله تعمل فلوس المزيكا بتاعته دي، ما يعرفش اصلا. ما كانش لسه الدنيا منفتحه قوي زي دلوقتي. المهم يعني مرت سنين وبتاع، وانا دخلت في فتره من حياتي في سكه التراكات اللي هم او الفري بيتس دي، دخلت في السكه دي فتره طويله من حياتي، ممكن كانت اكترها 2013 الفتره دي يعني. فضلت اعمل مزيكا برضه بس مش طول الوقت، مش طول الوقت يعني. ساعات كنت اسمع بيت يعجبني اقوم، لحد ما دخلنا في الكام سنه الاخيره يعني. بقى الموضوع بقى اوفيشال جدا، بقى ليجل جدا، بقى مش سهل كده ان، يعني لو انت عايز تجيب مزيكا تغني عليها كده بتسميه بيت فري، هو فري ماشي يعني، انت تغني عليه كده اوكي، لكن ان انت تتربح منه او تشغل مونيتايز على اليوتيوب او كده، لا، هتلاقي على طول انذار جاي لك من صاحب المزيكا. سعادتك لو عايز تشغل تتربح من الموضوع يعني، تشتري رخصة استخدام، او الفلوس يعني اللي انت هتتربح منها دي هتجيلي انا، باختصار شديد يعني. فكوبي رايت كليم بقى على سترايك على الحياه، ما عادتش ايه بالفوضى بتاعت زمان. وانا بشوف طبعا ان هو ده الصح، يعني انا مش بحكي الكلام ده وانا حزين على ما قالت اليه الامور، لا هو ده الصح يعني. هي دي الحقوق يعني، هو ده المظبوط. اللي قبل كده هو اللي كان مش مظبوط. طبعا اكتشفت وقتها بقى ان انا عندي ارشيف، مش هقول ارشيف كبير، لا مش ارشيف كبير، بس عندي مجموعه كبيره من الاغاني اللي اتعملت على بيتس فعلا. انا يمكن اكون ما اعرفش مين اللي عامل المزيكا اصلا يعني، من كتر ما الدنيا كانت سبهلله يعني.
لذلك انا عملت مشروع انا شغال عليه مع نفسي كده بقاله سنتين، وهو عمليه ترميم واعاده انتاج اغاني. هذه الاغاني وقع في معضله، وهي معضله سوء الجوده، سوء جوده الصوت يعني الكواليتي. آه، سوء المنتج كايه سوء، يعني سوء الاخراج بتاع المنتج. يعني ان انت مثلا تلاقي اغنيه عناصرها كلها كويسه، اللحن، المزيكا اللي فيها كويس، الكلمات كويسه، الموضوع المختار كويس، الاداء كويس، بس التنفيذ النهائي سيء. لان انا راجل مش يعني وقتها ما كنتش مهندس صوت. برضو انا مش موسيقار يعني، او زي ما تقول كده اللي هو ايه، انا ممكن اعمل او مش بيت ميكر محترف قوي لدرجه ان اطلع لك كل حاجه مظبوطه قوي في الودن. لا، انا ممكن اعمل لك ميلودي حلوه، ميلودي، اعمل لك لوبايه ميلودي حلوه، بس عشان تنفذها وتطلعها على بيت محتاجها حد يكون مستواه افضل مني في الفتره دي بكتير. فلما باجي اقعد اقلب في الحاجات القديمه دي، بلاقي ان في تراكات بتقع في هذه المشاكل. يا اما بيت مش بتاعي وما عنديش له رخصه استخدام، يا اما مزيكا لا بتاعتي وكل حاجه، بس لا الجوده تعبانه جدا، والواحد بيزعل انه بيلاقي حاجات الواحد تعب فيها فعلا يعني. ومنها حاجات لا تصلح حتى ان انت تعملها اعاده ترميم، لان هي كانت الكلام اللي اتقال فيها والافكار اللي طرحت فيها كانت مرتبطه بهذه المرحله. ما عادش ينفع ان انت ترجع تعيد اصدارها دلوقتي وتقول الكلام ده دلوقتي، ما عادش ينفع خلاص، هو كان مرتبط بزمنه يعني. لكن في حاجات لا ممكن تتعمل، يعني اغنيه زي انسان بدائي مثلا، لا عادي ممكن تتعمل دلوقتي، وممكن يعاد انتاجها تاني. هذه الاغنيه المزيكا دي مش بتاعتي، مش انا اللي عملتها، ليس عندي لها رخصه استخدام. والاغنيه دي البيت ده اصلا يعني في واحد قايل عليه مسجل عليه اصلا المزيكا بتاعت الاغنيه دي، وغالبا هو واخد اللايسنس بتاعت الاستخدام اكسكلوسيف. يعني انا اصلا الاغنيه دي رسميا انا مش من حقي اقول عليها ولا حتى اجيب رخصه استخدام. يعني مفيش طريقه اصلا ان انا اعيد اصدارها واتربح منها، مفيش طريقه الا ان انا اغير المزيكا خالص. يعني انا اعيد اصدار الاغنيه دي تاني من الاول، بس على مزيكا تانية بقى، اعمل لها انا مزيكا بقى او وات ايفر يعني، او اشتري لها رخصه استخدام على بيت مختلف. انا بديك مثال على الاغنيه دي مثلا، لان دي اغنيه تصلح ان هي تعمل لها اعاده ترميم، وسيحدث ذلك. يعني لما انا اقعد لها قعدتها هشوف لها حل يعني. واكتشفت بقى انا عندي ارشيف كبير جدا من الموضوع ده، وده اللي انا كل اللي انا حكيته ده طبعا اكيد ده يعتبر اجابه على السؤال اللي بيتسال لي كتير، وانا على فكره جاوبته في الحلقه اللي فاتت من نفس البرنامج ده. انت ليه بتعيد اصدار اغاني قديمه؟ هتلاقي في اغاني كتير نزلت. برضو في سؤال انا بستغباه شويه، اللي هو انت خلاص بطلت تعمل حاجه جديده؟ لما باجي انزل مثلا اغنيه ار ام بي مش راب، انت خلاص بطلت راب؟ ارجع تاني اعمل اغنيه راب اولد سكول، انت مش هتعمل اغاني ار ام بي تاني؟ مش عارف يا جماعه ليه انت ليه بتربط اخر اصدار ليا بفكره الابديه؟ يعني ليه انا اخر حاجه عملتها هي دي الحاجه اللي انا هستمر عليها بقيه حياتي؟ ليه يا جماعه؟ يعني لو كحيت دلوقتي هكح بقيه حياتي؟ لو دخلت نمت دلوقتي مش هصحى؟ يعني مش فاهم، ما اكيد هصحى يعني انا عملت اغنيه اولد سكول، الاغنيه اللي بعدها عملت اغنيه مثلا مش راب اصلا، اغنيه ار ام بي بغني عادي، حاجه بوب يعني. انت مش هتعمل راب تاني يا جماعه؟ يعني ليه دايما في فكره ان انت يعني انا مش، لا انا بعمل كل حاجه يا جماعه وبتنوع. والبروجكت اللي انا قاعد اشرحه واحكي عليه ده مش معناه ان انا هعيش بقيت حياتي اعمل بس اعاده ترميم لاغاني قديمه، لا انا هعمل اغاني جديده. في اغنيه غنيتها اغنيه لرامي دون جوان، انا قعدت انتاجها تاني بس غنى مش راب يعني. فالناس قالت لي انت هتفضل تعمل اغاني رامي دون جوان؟ يا جماعه لا، ما انا الاغنيه اللي بعدها اغنيه كانت اغنيه جديده. ولو انت رجعت قبلها بشويه كده هتلاقي في اغنيه كنت يعني اغنيتين او ثلاثه عملتهم كانوا في 2017 عملت لهم اعاده ترميم. وبعد كده عملت اغنيه جديده خالص اللي هي امزوجي. ودلوقتي وفي اغنيه البار اللي هي لسه نازله النهارده، اغنيه البار دي اغنيه من 2015. طب هل الاغنيه اللي جايه هتبقى اغنيه برضو مرممه؟ ما اعرفش يعني، حسب مزاجي. بس اغاني جديده في اغنيتين جداد خالص. انا قاعد كل فتره كده بقعد اشتغل فيهم شويه. انا مش، ما هو انا ما عنديش عد تنازلي او شركه انتاج بتقول لي فين الاغنيه. انا عايش كده مع نفسي بشتغل حسب ما بيجي لي مزاج، اقعد اروق. وساعات ما بيكونش جاي لي مزاج واقعد اجيب المزاج اجيبه. يعني انا اطارد الوحي. يعني مش لازم الوحي يجي لوحده، لا انا ممكن اقرر ان انا اقعد واروح اعمل قهوه وهسهر واقعد اطارد الوحي لحد ما يجي.
لان هو النهارده انا قررت هقعد اعمل مزيكا، فانا هقعد اعمل مزيكا حتى لو ماليش مزاج ومفيش وحي. هجيبه، هفضل قاعد اطارده كده وافكر واعصر دماغي واقعد اقرا حاجات واسمع مزازيك لحد انا هجيبه، انا هتصرف يعني. ف لا، مفيش ابديه عندي في حاجه. لو عملت تراك اولد سكول مش معناه ان اللي جاي اولد سكول، لو عملت ار ام بي مش معناه ان اللي بعده هيبقى ار ام بي برضه. لا، ممكن اعمل اولد سكول وبعديه ار ام بي وبعديه اغنيه مرممه عادي جدا. الحاجه اللي انا يعني ايه اوعدك بيها طول الوقت ان دي قناه اغاني، يعني القناه اللي اسمها محمد اسامه دي مش هينزل عليها غير اغاني بس. يعني عمرك ما هتلاقيني منزل عليها فيديو قاعد مثلا زي اللي انا بكلمك فيه دلوقتي ده مش هينزل غير على قناه من غير تيمبو. لا، هو في نظام، الحمد لله حياتي بقى فيها نظام يعني. عايزني اطلع اتكلم برنامج من غير تيمبو، عايزني اتكلم في الراب من غير تيمبو، في الراب بس، ما بتكلمش غير على مزيكتي والراب وعالم المزيكا هو القناه دي. عايزني اتكلم في الحياه، في قناه تانية عبيطه اسمها الفتاة بعرف فيها ارائي في الحياه. عايز اغاني بس، سعادتك روح على قناه محمد اسامه. عايزني اتكلم على الافلام في قناه اسمها شويف سيما، دي بقول ريفيوهات افلام، بتكلم فيها عن افلام قديمه. فانا لا، انا منظم لك الدنيا عشان الجمهور ما يدخلش في بعضه، ما بقاش مثلا ايه عملت اغنيه المنتج اللي بعده انت قاعد مستني نوتيفيكيشن من القناه، جالك نوتيفيكيشن مشغل انت الجرس، رحت تشوف بقى الاغنيه الجديده لقيت فيديو بيتكلم عن مراجعه فيلم. ما انت هتقوم شاخر طبعا. مراجعه فيلم ايه يا عم، انا قاعد عامل لك فولو عشان اسمع اغانيك. فلا، انا حاطط كل اودينس في حته، يعني كل بتوع المزيكا قاعدين في قناه محمد اسامه مش هتسمع غير مزيكا. فما تزودهاش بقى وتقول لي انت عملت مش هتعمل الا كذا. يا جماعه مش ممكن، يعني هتيجوا تغنوا بدالي ولا ايه؟ الراب مستمر، الار ام بي مستمر، كل حاجه مستمر. يعني كل مره هتلاقيني نزلت حاجه. مش لازم تبقى كل مره تبقى مختلفه عن قبلها، لا، ممكن يبقوا الاثنين مش مختلفين. يعني ممكن يبقى راب اولد سكول والتراك اللي بعده اولد سكول واللي بعده ممكن اقعد 5 مرات اعمل اولد سكول واجي مره اعمل ار ام بي وارجع اولد سكول واقوم طالع عامل حاجه مرمى، يعني فاهم؟ انا غير متوقع، ما تحاولش تتوقعني خالص. ف لا، المشروع ده مستمر. وانا في الفتره، يعني في الفترات القديمه دي انا ما كنتش اقدر اصنف نفسي لا بروديوسر كويس ولا بيت ميكر كويس ولا مهندس صوت كويس. انا كنت رابر كويس بس. العناصر التانية هي اكتسبت مع الخبره بالتبعيه وبشكل اجباري. يعني انا غصبت على ان انا افهم في الحاجات دي وطلعت شغال فيها مش وحش. يعني انا اقدر اعمل لك بيت ومزيكا كويسه، انا اصلا بقدر اعمل ميلوديز كويسه. فانا ممكن اعمل لك في الوقت الحالي انا اقدر اصنف نفسي بروديوسر وبيت ميكر، مهندس صوت كويس، مش مهندس صوت خرافي، مهندس صوت كويس. يعني هطلع لك برودكت اطلعه لك مظبوط كتقفيل استوديو. ده ما كانش موجود قبل كده، لان انا زي ما قلت لك انا عايش حياتي كلها وان مان باند، ما عنديش في حد بيساعدني. لا عندي تقول لي طب انت ايه ده ما لفتش نظرك لحاجه يا عم؟ انا ما حدش بيسمعني غير 3، تمام. ما هي بتبقى لعنه، زي انا شرحت برضه الحلقه اللي فاتت. برضه انت لما تاخد صحابك وتنزلوا تلعبوا كوره في الشارع اكيد مش عايز تروح كاس العالم، نفس القصه اللي عندي. انا لا استطيع ان اتوقف على هذا الهراء اللي انا قاعد اعمله، ان انا قاعد اعمل في مزيكا. انا هفضل اعمل كده لاخر حياتي، مش هقدر ابطل الموضوع ده خلاص، يعني ما لهاش حل. فمشروع الترميم شغال ومستمر، ومش هحرق لك الاغنيه الجايه، واتمنى تكونوا استمتعتوا باغنيه البار اللي نزلت النهارده موجوده على قناه محمد اسامه. ولو في كلام تاني عايز احكيه في نفس الموضوع ده انا هتلاقيني نزلت حلقه برضو مشروع الترميم 2 مثلا. ده لو انا سميت الحلقه دي مشروع الترميم هيبقى اسمها مشروع الترميم غالبا يعني. انا بسمي الحلقه بعد ما برغي عشان ما اربطش نفسي بعنوان. واشوفكم الحلقه الجايه.